La poursuite, la poursuite. شكون كان في la poursuite هذيك؟ La poursuite. La poursuite. ده شكون كان في la poursuite؟ كانوا ياسر الناس، كانوا ولا نعرفهم وكل هذا. ده شكون ياسر الناس؟ كانوا ياسر الناس، الحاج والحاج ولد حاج عبد الرحمن هذاك l'inspecteur طار. اه. وكاين يحيى بن مبروك. ومن بعد زينها. وكاين ثاني ستيتي مصطفى. اه. هذاك aussi كان معاهم. اه. ها؟ اه، كان معاهم. ومن بعد زينها. Alors. صليحة، صليحة. دي شكون صالحة؟ صليحة، وانا نعرفها شكون صليحة، صليحة امرأة. Bon. ومن بعد زينها. شافية. Alors اتحرك اتحرك. ندي شكون دار هاد الخدمة بالكل؟ Monsieur l'inspecteur، كانوا ياسر الناس، ياسر جماعة، ياسر. دي شكون؟ كاين هذاك مدير التصوير، directeur la photographie. كيف سماو؟ عادل محمد. دي شكون؟ وكاين، لا، عادل نور الدين، سامحني ما. من بعد زينها. والمصور كاين بس احمد لابوتي. دي شكون لابوتي هادي؟ احمد الزين. Alors تكون الزين. هذاك هو اسمه. Alors. كاين تاني الصوت هذاك تاع الصوت. كيش اسمو؟ كيش اسمو؟ علي بولحسن. Alors من بعد زينها. كاين ناس اخرين تاني. انت شكون هادو؟ انت شكون؟ Alors تسكر ولا ما تسكرش؟ كاين التركيبة. انت شكون التركيبة؟ هذا كيش اسمو؟ كيش اسمو؟ رشيد قريشي. Alors تسكن؟ إيه، رشيد قريشي انا قلت لك. ومن بعد زينها. المراقبة كاين مزابي، محمد مزابي. Alors هادو بالكل دي شكون الشيف نتاعهم؟ كاين الشيف نتاعهم هاوي. كاين. دي شكون الشيف نتاعهم؟ دي شكون يخدم هاد الخدمة بالكل؟ محمد سليم رياض. هو الشيف نتاعهم. هو الشيف تاعهم. ديش الحرفة نتاعو؟ ديش شكون الخدمة نتاعو؟ إيه، مخرج. تجي في بالك اللي يقول الحقيقة يا inspecteur؟ ما نظنش. أنا نقول اللي رايح يكذب على المحكمة. لكن يكذب ولا يقعد عندنا ال preuve التصويرة، لو كان ماشي التصويرة ما نحكموش. على دي دواش تهدر على الصورة انت. عاد انت ما شفتنيش انا الوقت اللي جبت ال morceau نتاع الفرماج. فكرتني inspecteur، كيفاش جاتك الفكرة تاع الفرماج؟ عاد هذيك نعرف انا الوقت اللي كانت السونيما ب 12 فرنك. سونيما ب 12 فرنك؟ Bien sûr، عاود هذيك انا شفتها في السونيما في الفيلم نتاع ميكي. الوقت اللي عاود انا نسكسيك، عاود انا نسكسيك، عاود انا دوك نشوف الفهمه نتاعك. ندير شكون العدو نتاع la souris؟ القط. Bien sûr، القط هو العدو نتاعو. Alors دي شكون يخدموا هذوك صحاب السونيما الوقت اللي القط يجي يحاول يقبض la souris؟ مانيش عارف. عاود انا دوك نقول لك الوقت اللي تعين لي يحب يقبض la souris يجيب له واحد ال morceau نتاع الفرماج ويديرو بحدا الغار نتاعو. الوقت اللي la souris تتعدى من تم او يتعين له يحب يدير ال fromage. Alors هذاك الوقت القط alors يقبضو. تفهم؟ هذيك انا اللي بونسيت لها. بارك الله فيك يا inspecteur، ما جات في بالي. Bien sûr، انت تجي في بالك هذه الفكره نتاعك. ما راكش تشم inspecteur؟ عاود هذه ريحه الحريق. هم ذاتي ضحكتني انا. تحرك الكمجان تاعك. تخليتك مليح، تضحك اضحك اضحك اضحك. ليش كنت تلبس درك انت؟ ها؟ ليش كنت تلبس؟ واش تحبني نقول لك inspecteur؟ او ما تتكلش عليا، انا وحق ربي ما نسلف لك الكمجه نتاعي. زين نقول لك زاد كان. اضحك اضحك. واش من قلبي يضحك يا inspecteur؟ تضحك على روحك، او تحركت تحركت، او تضحك خير. تضحك. او ما تتكلش عليا وتانا نقول لك، انا ما نسلف لك. قبل جالس ديالك. الور تريتي الضحك يرحم والديك. ها؟ هذيك الكمجه نتاعي انا، هكذا تخدم من هذيك الكمجه نتاعي انا. انت قلت لي حددها inspecteur. او قلت لك حركها انا، او قلت لك حددتها. واش تحبني نقول لك؟ ماشي من غرضي لما حكيت لي كيفاش القط قبض la souris بال fromage نسيت روحي. alors هات لي 6200 تاعك نتاعي. 6200؟ 6200. وعلاش؟ هذا انا شريتها 6200 تعطيني 6200 بيزيتو. او قبل جات سوا في الحانوت 3000 فرنك. non non زادي 6200 او زادي تتيركا. انا نقول لك في بلادنا نخدموها ب 3000 فرنك popeline تيركال وقماشه. هات لي 6500. اعطيني 6500. راه دواش نعطيك 6500. هاك ما سلفتلكش 10000 فرنك. او هذيك سلفتها لي هذيك وتفاهمنا عليها، وعلى دي دواش تدخل لي دوك 3000 فرنك مع 10000 فرنك. ايه تعطي نعطيك 3500 تعطيني 6500 من 10000 اللي نسلك. non non تعطيني 6000 فرنك نتاعك نتاع وحدها، هذا انا من بعد نرد لك 10000 نتاعك وحدها. ايه لما ترد لي 10000 فرنك راه شهر تردهم لي. bien sûr تفاهمنا عليهم. صح ترد لي 10000 تاعي نعطيك 3500 ديالك راه شهر، والقمجه تبقى ليا. non non القمجه انا نديها فيك. يرحم والديك عاود انا نفرتك، ما تزيدش تمثل الكمايج نتاعي بالكلب. inspecteur بزاف، انا نحدد، انا نغسل، انا نطيب، انا نمسح، انا نكنس بزاف، وزيد بزيادة انا كبرت، رانا كبرنا، وزيد راه كان inspecteur كبير مشهور. وزادي بصح، وزادي كلها في ال commissaire. معلوم. انا نقول لو كان تتزوج تهنيني شوية من هاد الخدمة، ماشي خير. وزادي انا خممت لها، ولكن لقيتها ما تخرجش عليا. كيفاش ما تخرجش عليك؟ 100,000 واش انا راح يتسكرني غالي انا وما تحب نتزوج، او تسعين لي انا لو كان نسلف لي واحد الصوير ذات. كيفاش نسلف لك وانا نصور 71000 فرنك؟ انت تحب تصور كيفي انا؟ لا inspecteur ولكن شوية. يا لور 100000 انا ما تكفينيش، ها نقول لك الحقيقة انا، او خممت له الزواج انا، او خممت له. انا عاود انا حبيت نتزوج، شنو نقول لك؟ 100000 ما تكفينيش، انا حبيت نتزوج، حبيت نجيبها ببونها، انا حبيت 100000 ما تكفينيش، انا حبيت نجيبها ببونها. Inspecteur, inspecteur. سيد ال préfet، سيد ال préfet، يرحم والديك. بارك الله يا inspecteur طاهر على اللي لقيت القبض على هذاك المنعول الخبيث ال salopard نتاع la souris، وعندي الثقة فيك ونظن اللي في المستقبل تحكم جميع المجرمين. وجاتي نعهدك يا سيد ال préfet، ال bandits نتاع البلاد بالكل بالكل عاود انا نقبضهم. وبهذه المناسبة وبصفتي والي نهدي لك هذه الاجازه. والله يجعل كل شيء مبروك. يرحم والديك، يرحم والديك، يرحم والديك، يرحم والديك. سيد الولي، تسمح لي نقدم لك الآن سي طاهر يلقي علينا شي كلمات. نعم يا inspecteur طاهر، من فضلك قول لنا زوج ولا ثلاث كلمات للحاضرين. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. ليش كون كلك؟ ها؟ ليش كون كلك؟ عاود انا راني فرحان. عاود نتوما وسي، عاود نتوما وسي فرحانين، عاود حنا فرحانين بالكل بالكل، عاود حنا فرحانين بالكل. إيه، يتفلوا في الارض، الشمه في الارض، خماج يطبع كما يقول لك سامحني، لا ما تعرف كيفاش تتكلم معاهم. ايه والشرطة ما قدروا لهمش يا سيدي، ونجموا يواسوا حاجة والله شيء. روحوا تعبيو الكيسان تاعكم يرحم والديكم. inspecteur. روحوا تعبيو الكيسان تاعكم. حسين قبل كيفاش؟ السلامة جمالو. واش هاك شغل تقافين معاهم. مساج شغل واش تقاف شفات. تقدر شكون اللي عرضهم؟ انا inspecteur. Alors انت اللي تزوجت، هاود هذا العرس نتاعك انت، ها؟ inspecteur. لا مزبوط شوية هذا الاخ شغل مغلوق يا حبيبي شوية. Alors دي شكون هذا؟ Inspecteur، حبيت شي شغل حسبه فول. يا حبيبي صح. Sont contents. انت وكيل الراس نتاعك متكوبه، ها؟ يلا. Inspecteur. دي شكون هادو؟ ما تقلقش روحك، ما تنرفعش. السيد هذايا تحب جمال نوري له مسؤول في ال comité، وهذا قفيز كاتب العام تاعو. Alors هادو مسؤولين في ال comité. نعم. نعم حاضرين شرفين. يرحم والديك وتبارك الله فيكم، تبارك الله فيكم وتبارك الله في الفلاحين بالكل نتاعنا. Oui الوقت اللي خدموا الارض نتاعنا بالكل، خدموا الارض نتاعنا بالكل، وديحيى الفلاح نتاعنا. امين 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 امين. والوقت اللي الفلاح نتاعنا يخدم الارض نتاعو، عاود هادي د الطوماطيش، عاود هادي د البطاطا، عاود هادي الكرمبيت، عاود هادي الشيفلور، عاود هادي د الخضرة بالكل ما تخصش في البلاد نتاعنا. عندنا حتى الفاكهة، الهنجاص، التشينا، التفاح، د الماندارين، الماندارين، د القمح، د الفرينة، الغاز، الحديد، ماشي ال plan. لا. عاود هادي ماشي خدمة الفلاح يرحم والديك. سكتنا تا يرحم والديكم تروحوا تريحوا لهيك ومن بعدين نعطيكم الكادوات نتاعك. حاسس الله يواسيك. هاي. صح. تفضلوا. تقعدوا لهيك، ها؟ تفضلوا تفضلوا. اش تدخل روحك؟ راك انت في الحديث ولا والكاس ولا لا لا لا. نهضروا على البلاد عند. سكت الله يرحم والديك. Alors هادي تخبيها في البيرو. في ال bureau. Alors تروح تجيب لي كادوات يرحم والديك. قلت لك في ال bureau. Alors خف روحك يرحم والديك. Alors روح انت المسؤول تاع ال comité. هذا ال cadeau بارك نتاعك. الله فيك، الله يواسيك. هذا صاحبك. هذا ال cadeau نتاعك سيد ال préfet. سيد ال préfet عاود انا نعطيك زوج. عاود انا نعطيك زوج. Alors allez allez. سي ال inspecteur، كلشي مبروك. مبروك سي ال inspecteur، مبروك عليك. ديرنا هذاك نتاع كان ولا. السلام عليكم. وكلا ما عرفتنيش انا ديش نكون. inspecteur طاهر استقلب les affaires ات نتاع الشركات و les affaires ات نتاع الكتيلات و les affaires ات نتاع les affaires ات نتاع دي واش؟ les affaires نتاع les mineurs، les affaires نتاع كاميوات نتاع الكاميوات وطاكسيات. طاكسيات. ايش قلت لكم تاع الطاكسيات انت؟ ال commissaire inspecteur. ال commissaire قال لك تاع الطاكسيات. ما شفيتش. ال commissaire قال لك تاع الطاكسيات. روح تروح، اي روح تربح يرحم والديك، خلاص ال service نتاعك. روح تربح هذيك، روح تربح. او تاع الطاكسيات aussi، تاع الطاكسيات aussi، او قال له ال commissaire. تحبيني انا نحبك ولو ما تحبينيش وعلى الدواش انا نحبك ولو ما تحبينيش انا نديك للحبس. كاش اسمك انت؟ زليخة. زليخة. زليخة ليش كنت تخدمي انت؟ خدم كلش. ليش كلش؟ ليش كنت كلش؟ طيب الطواجن، طيب المعاجن، نخيط بالماشينة، نخيط الكروشي، نخيط les aiguilles، نحرج كل صبع بصنعة. Alors انت عندك ال métier بزاف، عمرك ما رحتي للحبس انت؟ ما رحتش للحبس. عمرك ما سرقتي؟ سرقتش. عاود انا ما نعرفكش. عاود انا دوك راح نتعرف بيك. انا عاود انا inspecteur صعب، عاود انا سراكين بالكم نديهم للحبس. بالكم نديهم للحبس. كنتي تسكني انت؟ مع يما وبابا. عاود انا كنت مع l'apprenti نتاعي، مع l'apprenti نتاعي. عاود انا راني خليت له ال chambre نتاعي. خليت له ال chambre نتاعي. عاود انا جيت نسكن هنا. عاود ال chambre هادي، عاود شابة ال chambre هادي. شابة ال chambre هادي. عاود انا حبيت نشوف ال figurant نتاعك. حبيت نشوف ال figurant نتاعك. شوف ال figurant نتاعك. اوهو، وما تحبيش انا نشوف ال figurant نتاعك؟ Quoi؟ انا عندي les menottes، les menottes. هاتي اليد نتاعك، هاتي اليد نتاعك. انا لك ندير شكون ي commander هنا. انا لك اوهو les menottes. هاتي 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 اليد نتاعك، انا لك. هلا راه نشوف ال figure نتاعك، شوف ال figure نتاعك، شوف ال figure نتاعك. وحك ربي ما عرفت من نهزو هذا. شوف ال figure نتاعك. T'inquiète. Allô allô، inspecteur الطاهر، على بالك تكلف les affaires نتاع القتيلات نتاع سيد ال commissaire. صباح الخير سيد ال commissaire، صباح الخير. هذا انا اللي شفتك في العرس نتاع البارح. ها آه. يرحم والديك، يرحم والديك. ايه، ايش كنت تقول؟ La souris، la souris هربت. هات احنا جايين سيد ال commissaire، ها هات احنا جايين، احنا جايين. ناض حد الفنيان انت، ناض ناض سيد ال commissaire، قالت لك la souris هربت. هذا منين خرج هذا la souris؟ ما يكون خرج غير من الباب. عاود l'affaire هذه وكيله ماشي نتاعنا. ها عندنا وقلت ماشي تاعنا. قلت لك انت الا تحب تتعلم ال métier هذا، وقلت لك ما تسكيوش في ال service. Inspecteur. هذا l'affaire هذه ليش؟ رايح نقولها لك، هذا l'affaire وقيلة ماشي لينا. عاود انا عارف لما l'affaire هذه. لمن inspecteur؟ هذه ما يفريها غير بيك وفي الفيلو. ما تنساش ماكس. وماكس aussi، ها هاد هما اللي يفروها هاد l'affaire هذه. سكت ما يرحم والديك. ها او بيك هو جوال مني l'enquête. او في الفيلو. لا لا. Non. هيا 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 ماكس، هيا ماكس، هيا ماكس، ماكس حوس. بيك. عاود الكلب نتاعك يرحم والديك. ها Inspecteur، ماشي من غرضي. انا بك. Inspecteur، قلت عندك الحق منا تسمع. هيا ماكس، هيا ماكس، حوس ماكس، حوس ماكس، حوس حوس ماكس، حوس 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 حوس. حوس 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 حوس. صح صح ماكس، حوس ماكس. بيك. هيا تقعد يرحم والديك، تقعد. هيا تقعد، تقعد عليه. كول كول ماكس، كول ماكس، حوس حوس ماكس، حوس ماكس، ماكس حوس حوس ماكس حوس. هنا inspecteur. اي. خلاص. عاوني يا inspecteur. L'apprenti toujours ي démerder الراس نتاعو وحدو. Alors. ليش كنت تروح تخدم انت؟ ها؟ او تروح تتكيف ها؟ ما تعرفش تكره انت. ما تعرفش تكره. ها؟ اسمح لي يا inspecteur، ما شفتهاش. هات ال plaque هادي بالكل انت ما شفتهاش. انت اللي تقبض la souris. هيا تعدى يا رحمة هذيك علي. هيا تعدى. هيا ماكس، حوس حوس ماكس. علي بيك. حوس ماكس. ماكس بيك. حوس حوس ماكس. بيك يا رحمة هذيك تمشي ها؟ حوس ماكس. ماكس حوس حوس حوس. بين ريح انت، بين ريح انت، هات انا نقعد هنا. هيا تهبط يا رحمة هذيك. اقعد ماكس. اقعد ماكس تماك. اعطيني بيك. بيك. اعطيني بيك. تهز بيك، تهز بيك. هيا في ال vélo. هيا up في ال vélo. هيا ماكس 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 وراك. هيا حوس ماكس. علي بيك. حوس اسرع. علي بيك. حوس حوس. علي بيك. حوس حوس ماكس. علي. حوس حوس. ماكس. من فضلك يا inspecteur. شوف يا inspecteur، هاي تسعد يلي وكيلا متعداو منا. هكذاك ظنيت انا inspecteur. هيا تعدى يرحم والديك، تعدى. علي بيك. ماكس امشي امشي. حوس ماكس، حوس ماكس، حوس ماكس. هاي inspecteur. عود هادي بالكلافات نتاعك، عود انت اللي قتلته. ما قتلتوش انا inspecteur، مات وحده. عود انا نعرف انت اللي قتلته، عود هو ما يموتش وحده. عود انا كنت نحبه في ال vélo، عود هو كان يحبني aussi. ما كان تغش روحك يا inspecteur، كلمات واش عليه. هيا courage courage، هيا هيا. اك لا عندك، لا عندك. عود انا كنت ساكل عليه، هو يقبض la souris. ليش كان يقبض la souris درك؟ هاتوك تليفوني لسيدي ال commissaire ونحكي له بلا فيق. مالا معول تباسيني يا inspecteur؟ Bien sûr نباسيك. الو الو سيدي ال commissaire. سيدي ال commissaire ما يريبونديش. ديش شكون عطاك l'appareil هذا؟ صبتو في الكراج جبتو معايا. هذا ما يتمشاش. هاك شوف هدايا في هذا، هاك. الو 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 تسي معايا يرحم والديك. ها الو l'apprenti. الو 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 كنت تسمعني؟ L'apprenti. الو الو تسمع؟ الو مانيش عارف. تعب بزاف كيف هادي؟ كنت تقول لي. الو l'apprenti. Oui كنت تسمعني؟ ايه وانت تسمعني؟ Alors دوك تزم فمك، ها تخليني نهضر مع ال commissaire. ايه سي ال commissaire. الو سي ال commissaire. عاود l'inspecteur تسهر على بالي. الو. عاود انا نعمل لك تليفون باش نقول لك عاود حنا تبردينا، عاود حنا تبردينا سيد ال commissaire، عاود حنا تبردينا في الصحراء. عاود هذاك l'apprenti وقتل في الفيلو، عاود هو اللي قتلو، عاود هذا هو ال sabotage. عاود حنا تبردينا، عاود حنا في الصحراء. اسكت. اسيد ال commissaire، عاود حنا وكيلا رانا قريب لتونس، عاود حنا رانا قريب لتونس. اسيد ال commissaire، عاود هو اللي قتل في الفيلو، عاود هذاك l'apprenti هذاك، عاود هذاك l'apprenti هو اللي قتلو. شوف شوف، عاود تستنى واحد الدقيقة. ميز قبله هنا، ميز قبله هيك. سي ال commissaire، ماشي انا قتلت في الفيلو، والله العظيم راه كذب عليك، ماشي انايا. الو الو سيد ال commissaire، عاود انا شفت حد ال drapeau، عاود انا شفت حد ال drapeau نتاع ال danger، يرحم والديك تبعت لنا حد ال renfort، تفهم؟ الو سيد ال commissaire، الو سي alors نبقى toujours الو سيد ال commissaire، سيد ال commissaire نبقى toujours انا نكوموندي فيه. ها alors عاود انا نستنى ال renfort نتاعك سيد ال commissaire. Inspecteur، عطشت. Allez, t'as toujours تريسبيتي انت، ها؟ Allez. هاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. L'inspecteur الطاهر راهو جاي. ايوا الحق. نينجا. من الواد. روح اربط العبد. شاف واش نديرو. انت اطلع في جبل، انت روح الواد لهيه، وانت روح الواد من ديك الجهة الاخرى، يلا وانت معايا. حبسو يا الطهر، ما تتخباش كل مرة. اخرج لي اذا راك راجل. هذا شكون يحب عندي هذا؟ هذا واقيلا راه يسب فيك يا inspecteur. لو كان انا نروح ليه. على ديد واش ما تروحلوش انت؟ انا ما سبنيش، ولو كان سبني كيما قلت لك نخرج ليه. انا ويتعين اللي تروح له انت خير، ولو تقبضو راك تولي inspecteur. لا inspecteur، لو كان تروح له انت خير، تا كبير ومولا صنعه، وال commissaire تاكل عليك انت باش تحكمه. La souris alors تخرج لو ما تخرج، هذا لاني فرتيك. الو ما تخرج حق ربي نكتسلك. ما كانش هنا la souris، la souris مات، انا وليدو، ونعلمك بلي انا واعر عليه. لو كان تطيح في يدي نفجخ لك راسك. عودة دعويرة. Inspecteur راك رايح ليه؟ Bien sûr انا نروح ليه. Inspecteur اعطيني دراهم اللي نسالك. Alors انت ما عندكش confiance فيا؟ لا inspecteur حاشا، ولكن ما عنديش confiance في الموتى. Alors انت اللي تروح، انت اللي تروح. انا نبعث لك l'apprenti نتاعي هو يريقلي لك ال compte نتاعك. ما حبش يجي، اما اللي حنا نروحوا ليه ويلزم نجيبوه حي. هذا العويره ما خلاناش حتى نديسكي نديسكي. L'apprenti l'apprenti او تهرب يا واحد الخداع. L'apprenti وين رحت l'apprenti؟ وما تخلينيش وحدي يرحم والديك. L'apprenti او ماشي انت اللي قتلت في الفيلو. او انا حق ربي، او حق ربي نقطع ال rapport نتاعي. L'apprenti l'apprenti وقيل راك تحوس عليا يا الطاهر. او انا ما نعرفك انت، او انا نحوس على souris. ولكن انا نعرفك، وجابوا لي الخبر بلي انت اللي درت بابا في الحبس. يا اخي قلت لك لو كان تطيح في يديا فجخ لك راسك. هيا دو، هيا. Apprenti! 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 والله يا واقيلا غير صحابنا داهم. ايه لا قبضوهم قبضوهم. سمعش لي هذاك الطويل هذاك راه قريب كسر لي ظهري. لا تهنينا منهم، تهنينا. لا تهنينا. حبسوا، جيب له بالة انت. نوض واحفر. بزاف la souris. ولا souris احفر. انا العديد واش نحفر انا؟ حوس على la souris. او هنا تحبو بزاف، ها دايما تحوس عليه. ما دوك تساميه وما تتفرقوش ابدا. عرفت ايدك وما تحركش العويره انت ال cuisinier. عليه معاهم نحلهم السلاح inspecteur. علي اتقوا السلاح نتاعكم بالكل. علي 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 هيا تروحوا بالكل هيك. اروح انت، اروح اروح. علي تروحوا بالكل. علي ربي. Alors انت تهرب الوقت اللي انا يسيركلوني. ها ما هربتش inspecteur، شفت خيال جايز قلت انا قبل ما يسيركليونا نسيركليهم. طبطب هذيك انا ما تحكيها ليش ليا. الوقت اللي ندخلوا لل commissaire انا نعرف واش نحط في ال rapport نتاعي. Inspecteur مازالني دايما l'apprenti. Toujours l'apprenti نتاعي. وقال لي ال commissaire انا الشيف نتاعك تروح تربطهم يرحم مالتك. هالي هضر، هالي تروح تربطهم. هذا.